مساء الخير عليكم، يزيد مسكيني. Donc واش نقول لكم؟ نقول لكم صحة عيدكم كل الجزائريين في كاع العالم، c'est ça، في كل بلاصة. ونزيد تانيك صحة عيد toute l'équipe تاع قناة السابعة، وإن شاء الله النجاح والنجاح ثم النجاح. يعطيكم الصحة.